تأبى الفضائح والمهازل مغادرة الكرة الجزائرية على أشكالها وأنواعها، فبعدما كانت مرتجعا للمنشطات وترتيب المباريات والرشاوي، بادت أخلاق الفاعلين فيها في مهب الرياح، بداية برؤساء الفرق الذين استباحوا كل المحرمات، وكثيرا ما أضحوا قاب قوسين أو أدنى من التواجد خلف القضبان، وفي مقدمتهم أحد الرؤساء الأكثر تتويجا للوفاق العالمي الصيفي الذي تورط في قضية نصب واحتيال، غير مراع لمنصبه على رأس فريق عريق وجمهور أعرق. حاله حال رئيس اتحاد بسكرة المتخفي بحصانة المجلس الشعبي الوطني والمتورط في قضية التلاعب بالمباريات والتي لا زالت في أروقة العدالة. وإذا كان هذا حال الرؤساء، فحال اللاعبين ليس بالأفضل. من السلف إلى الخلف، فمن عالم صبيح، عزيز بن حملات، وحميد مراكشي الذين قضوا فترات خلف القضبان، إلى عادل بوغروة وأمين عودية المحتجز في قضية سياقة في حالة سكر، والمتألق مع اتحاد بالعباس زيواري المتهم في قضية أخلاقية، ناهيك عن شوشي المتهم بالاعتداء على لاعب وقبله شرطي، يضاف إليهم فاروق شافعي المعتدي على زوجته أمام الملأ. نجوم الكرة من رؤساء ولاعبين بعدما عجزوا ليكونوا نجوما على الميادين، اختاروا الفضائح والمهازل ليتصدروا بها عناوين الصحف والجرائد.